السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على الموضوع ديال القنوات اللي خارجه تقول لك بانها ضحية ديال يوسف الزروالي. حشوم، انا تيبان لي يوسف هو الضحية، لان ملي كانوا عطالين عليه هو اللي مشاو لعندو عاونا واللي عاونوه خرج يقول لك الضحية. هو الضحية ديال القنوات اللي تيتاجروا به وتيطلعوا القنوات ديالهم السمية ديالو. حشومه، بنادم يدير الخير ويرجع له بوم زوين. والله الا عيب وعاد. خليو يوسف كلشي خارجين تاجر، باش تاجر هو ما تيجيو لعندو عاونا وقف معانا راجلي بنتي، في التالي تيخرجوا. حشومه، حنا تعاطفنا مع الام ومع الموضوع ديال العقوق. الصراحة الله عيقتيو على يوسف، عيقتيو بزاف. اللي وقعت له شي حاجة يوسف، اللي وقعت له شي حاجة يوسف. مازال سلسلة ديال سقوط الأقنعة مستمرة. شحال ما طال الليل غيطلع النهار. ايوا ما تكتبوش يوسف، ما تهضروش عليه، ونشوفوا قنواتكم ونشوفوا شكون اللي تيخرج المشاكل العائلية ديالو للسوشيال ميديا باش الناس تتهضر عليها. لا، ما عنده مشكل في الدار يخليه في الدار، تيجي تيلوحو على هاد المواقع الاجتماعية تيسمعوا الناس ضروري يهضروا عليه. هو بحالو بحال القنوات، غير اللي يدور يوسف يوسف. علاش شديتو في يوسف؟ شديتو في الريح. يوسف راه ورقة بيضاء، اللي كتب فيها الخير غادي يلقاه، واللي كتب فيها الشر غادي يلقاه. كنتمنى تراجعوا نفوسكم، والله الله يهديكم. الانسان ما ينساش الخير، ما ينساش الوقفة ديال يوسف جنبو ملي كان محتاجو تيخرج يناشدو. بركة. ايوا والرسالة مفهومه لهادوك اللي باغيين يوسف يطيح، راه ما غيطيحش بإذن الله، بإذن حتى شي واحد، بإذن الله سبحانه وتعالى. ما داير، ما داير حتى حاجة. إذا كان الله معاك ما عمرك تخاف، رغم جميع الأشياء ما عمرك تخاف. نزيدو ناخدو دروس دابا من عند.